شنو بان لك اعمي القنفود نتسابقوا انا وانت واللي اسبق يربح القمح؟ واش كتهضر بصح عمي الديب؟ اياه عمي القنفود. صافي عمي الديب، غدا جي نتسابقوا واللي سبق بصحته القمح. صافي عمي القنفود، غدا نتلاقوا. دبرت لك الحيلة القنفود والقمح، غيبقى نعمك الديب مجود. سمعوا القنافد، راه غدا عندي مسابقة مع الديب، باغي يخدم معايا القوالب باش ياخذ القمح بوحده. دابا انا غنبدا معاه السباق، وانتم واحد غيكمل معاه من نص الطريق، والثاني من الربع الطريق، والثالث في الاخير الطريق، والرابع غيكون كيعمر القمح. واجري اعمي القنفود القمح مشى، واجري اعمي القنفود القمح مشى. كيفاش دار حتى سبقني هذا القنفود، وناري الحنطة مشات والديبه باقا متعشات. يا الخوت الديبه بغى اقول بني صدق قلبت هو القوالب د القنفوده الحبيب زايدين على عمك الديب. ودير لايك متابعه انا الغماري وضحك تدي ماري. سمعوا انس الدوار اللي خدا شي حبات الزريعه بالكريدي اخلصها دبا قبل من نرون هذا التشار، سمعتوا او لا؟ راه رمضان قريب، لاله غزوله خصها القوام ديال الشباكيه وسفوف دبا اللي عنده شي كويمي اجي خلصوها، حتى واحد ما يقول باقي نبيع. سمعتوا؟ اسمع انت السبع، راه عندك 2000 حبه. راه عمي النمر 1000 كاملة، خرجت الدكار 1000 اخرى، ما كتعطيش العدد. ماشي سوقي انا، دبر راسك. اسمع انت اقردوش، سير قول لذاك الهراب دعسيله اللي عامل فيها مالك الغابة، قول له اجي خلص داك 5000 حبه اللي دا وما غيعجبو حال. يلاه تحارك، اش باقي كتسنى؟ راه سيد عسيله خرجت له قزاميه كاملة، ولكن لا انت راجل استناه هنا. سير عيط عليه اقردوش. سيدي عسيله راه داك بوهيدوره ديال النمر جا كيفتش على فلوس الزريعه في الدوار، دبا كيستناك تما. تبعني يا قردوش، غنخلصو بصحيح. يلاه بوهيدوره طلاق راسك انت هاد عيشه قنديشه، واغسل داك الزربيه مزيان، نعلمك تبيع لي الزريعه قزاميه. يا الخوت باركوا ليا، شريت سيارة من عمي عبد المجيد خايب الكنية ب 700 درهم 300 دبه. قولوا لي الخوت واش جات معايا؟ خوت صراحة ما عرفتها السيارة، ما عرفتها صندوق د الحوت برويد، ولكن هانيه الخوت هذه هي السيارة د بوتبان وشينغ بوريحه. المهم الخوت لقيتوني دابا غنهود عند صاحبي الحساني، ولكن خايف تخليني en panne في دار قوباع. المهم نمشيو في يد الله، الله خرج العقبة على خير. صاحبي الحساني كي جاتك السيارة د بوتبان وشينغ بوريحه؟ واعرة خير الغماري جات معاك. انا راه موجد خايب الكنية صاحبي قديم، دوزنا معاه 10 في المونتاج. ولكن الغماري ما عرفتها السيارة، ما عرفتها كوبا د البطاطا برويد. شحال عندكم من نسامه ديال البشر في فرنسا اخي الفروج؟ حنا في فرنسا اخي قردوش عندنا 60 مليون نسمه ديال البشر. شنو كيديروا عندكم هذا 60 مليون نسامه في فرنسا؟ 20 مليون نسامه كتزرع، 20 مليون نسامه كتخدم، 20 مليون نسامه مسافرة خارج البلاد، وانتم قردوش. حنا في المغرب عندنا 40 مليون نسمه ديال البشر. شنو كيدير هذا 40 مليون نسامه في بلاد؟ انا خي الفروج عندنا 20 مليون نسامه كتحضي، 20 مليون نسامه، ما كاين غير الحضيه شي حاضي شي ربي فوق كل شيء.